يحب يعرف مشاركة حزب المؤتمر في المرحلة الحالية يشوف أداء رئيس الجمهورية، كيف أن رئيس الجمهورية ساهم في الحفاظ على استقرار البلاد. كيف أن رئيس الجمهورية ساهم في الحفاظ على استقرار البلاد، كيف أن رئيس الجمهورية معناها في المجالات اختصاصه نجاح يشهد به التونسيون، كيفاش رئيس الجمهورية رفع صورة تونس في الخارج. آخر المواقف، الموقف اللي عمله في الخطاب اللي عمله في منظمة الأمم المتحدة، كيفاش الخطاب هذايا أصبح مصدر عز وفخر بالنسبة للتوانسة.